شراكي خالتي؟ Ça va ma chérie؟ والله غير لاباسه. كي تشوفي على بالك راني نتعلم la comptabilité، نتعلم les exercices، تعلمي كلش هنا. ياك تعلمي تعلمي تعلمي، الله يسديك يا بنتي. لازم خالتي، لازم الثقافة هنايا، على بالك تتعلمي كلش، تتقفي. oui. يكون برهوش يتقف هنا في هذا l'internat. هكذاك باش يموتوا ويتغزلوا الجيران مغزلين، يقول لك عندها هذيك الدريب زنديه ولا هما عندهم هذوك العواتق دايرين comme des girafes، بصح المخ ما ما يخدمش. كاش ما كاش خالتي. هما نوري لهم بالتخطي اللي تخرج les intellectuels. دوك تشوفوا يا حيو ندير واحد الوعده، جيبي لي غير الباك برك، الباك. نجيب خالتي، نجيب كلش. ما يخرج لهم العينين هذاك الباك يا ان شاء الله يا ربي، بجهد الله والرسول. ان شاء الله حنونه. يا نقرا نقرا. je compte sur toi. يا خالتي العزيزه، ربيتيني ملي ماتت يما يا خالتي. انتي لا معليش بديتيني معليش. واقفة معايا. راكي بنت اختي، c'est tout à fait يا normal. خالتي ماتت يما وانتي واقفة معايا. voilà ma chérie، دوك ندير لك tisane هكذا باش العلم يدخل مليح. يدخل يدخل العلم يدخل. Travaille bien. يعطيك الصحة خالتي، bonne nuit. Bonne nuit ma chérie. تلحقيهم. يا ربي الله. زهوانية، روحي تشوفي العرس اللي راهي دارته لك هذيك نص خبزه لهي، روحي. واش من العرس؟ روحي تشوفيها واش راهي دير. يما شتها، تعرف يا مول الشاش مقبله، راني فرحانة بها. فرحانة؟ اه، فخورة فخورة فخوره. ايه. تعرف علاه؟ ايه. شتها في هذاك الاخر الانترنت. إيه. شت la fusée. والله. la fusée c'est. والله. و les astronautes اللي لتحت. شوف أسي. قالت لي غير انا اللي نولي astronaute تطلع على القمر، اول جزائرية تطلع في القمر، دير الاعلام تبعتك. والله. اه، هذيك دريب زان، هذيك اللي راك حقرينا، بصح العود اللي تحقروه يعميكم ان شاء الله. هذيك نص خبزه تطلع لفوق القمر. اه. هذيك تولي كاسكروطه ولا astronaute قلنا. astronaute، والله ياكلوها كاسكروط. ما لا نقول لك اذا كملت في هذاك الحالة اللي راهي، روحي شوفيها وين راهي مبرونشيا. انا دخلت على غفلة وشفت واش راهي دير. واش يدير؟ روحي شوفيها، ما تقولي ليش انا، حطي من يدك وروحي شوفيها، يرحم والديك روحي شوفيها. انا خاطرش راني شفت الحالة ماشي قد قد. روحي روحي شوفيها وين راهي دير، روحي واش ديري. شوف، لو كان نعرف بلي هذه الحكاية ما كاش صح وراك دير مسكينه دير فيها هكذاك les trucs هذوك تاع les sorciers، هذوك تاع الشياطين، والله العظيم يا ليلتك اليوم راهي جايزة. روح، هي نص خبزه ودارت هذه غير ما لو كان جات مانيش عارف كذا. شنو هذا؟ ثقافه. ثقافه؟ نعم خالتي. هذا الشخص كريم الغونغ، gang ça veut dire gangster. إيه عنده الحق، واش هو يقول لي مول الشاش؟ قال لي بلي راكي تشوفي في شي صوالح خاطر، فهمتي؟ انا نقول لك انا شفت واحد ال reportage danger، هذاك الشيء اللي راكي ديري فيه. بعيد الشر. على بالك هما في عمرهم 50 سنة 60 سنة ويجوزوا روحهم بلي عندهم 16 سنه، وزعما يحب يتلاقى بك باش ياخذ des cours معاك وكاع، بالك ديريش فيهم لامان هذوك. هذا ماشي كلامك، هذا كلام مول الشاش. يما لا روحي نوري لك واش هو داير مول الشاش ولا ما كنتش جايبه. واش هو داير؟ واش هو داير؟ ارواحي نوري لك، ارواحي نوري لك مول الشاش واش هو داير. ارواحي نوري لك واش هو داير، ارواحي تشوفي العجب واش هو داير. واش هو داير؟ واش هو داير؟ كبديتي شوفي. الشيطان تاعك. شوفي. ياه، وين راه مخبي l'ordinateur تاعو؟ شوفي شي بجهنمه. يا حين ندبحناكي، شكون هاد البلوندات هادوما؟ كونيكتي معاهم. شوفي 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 شوفي، الاخرى روجيكا وعينيها زرق، هي الحنونه راهي خير غير ال W. شتي مول الشاش؟ صحيت يا مول الشاش، صحيت، هذا هو اللعب ديالك. هو قال لي بلي انت قال لي كلش. انا واش ندير يوالمني، هو مازال له دوره يموت. صحيت. اوفا مول الشاشة النكروزة، اليوم نرونجي لك l'affaire. ايه يعطيك الصحة يا واحد النكروزة. واش كاين؟ هادو هما عمايلك. ها؟ واش درت هذا؟ واش دار؟ واش كاين؟ يا يما راه يسقسي فيا واش دار؟ واش حبيت ندبح كي دوكا نجبد شعري يطرطق. شوف وراني هذيك النمس كانت على بالها صافي longtemps وانت هي تفيس معايا، ورات لي في l'ordinateur يا يما البلوندات والعين الزرقاء والاخرى روجيه وعينيها زرق. كيفاش هذا؟ احكي لي. هذه نقول لك حاجة، راهي بغات بصراحة بغات تخرب لك دارك. خرب لي داري؟ نعم، إيه. يا ودي راهي مخروبه ça fait longtemps، راهي مخروبه مع اللي خربت في الانترنت. ها انتوما واعرين القليط كيما انت يا واعر. انا اللي حلبتك، منين جبتك؟ منين جبتك؟ حتى الباراشوت هذاك مازال ما نحيتوش. وش هذا؟ شوف فوقت بيك، هاني فايقه بيك واش راك داير. واش بيك هذا بيونه؟ واش كيفاش هذا؟ واش كاين؟ واش ها؟ كاين هذا؟ واش كاين؟ إيه. حبيت اليوم تبات لبرا؟ اسكت راني عاقلة، راني مخلياتك اليوم. غدوه تعرف، غدوه تلاقى. لا. اه. لا رانا عاقدين حنا يا خي، رانا بالفاتحة برك. واش تلاق فيها وترقد هنا في ال canapé. قوة الا بالله. بعتها باش تريقل هي مع بنت اختها ولا دارت عليا. يا والله يا الناس خبزه ونجي ليك، والله غير نطبق هيك الليلة. بسم الله الرحمن الرحيم، من اللي دخلتي داري ما شفتش الضوء.